عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني صحتكم لاباس؟ كنتمنى من الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة رهف شوب. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد اللحم طايب في الكوكو، طايب على عافية مهيله. عرفتي راه كيجي على مزينات. بسم الله. دابا ندوزو المقادير، وشكرا بعدا على les likes اللي كتخليو ليا وال commentaires الزوينة اللي كتخليو ليا، الله يجازيكم بخير. وسمحوا لي لا صدعتكم، راه ولدي كيلعب حدايا. ندوزو دابا المقادير. عندي كمية ديال اللحم، هاد اللحم هذا راه ديال العيد الكبير. عندي واحد البصله مقطعه دواور، عندي واحد ربع كاس ديال زيت نباتيه وزيت العود مخلطين. وفي التوابل عندي معلقه صغيرة ديال سكينجبير ومعلقة كبيرة ديال القزبر حبوب، وعندي معلقه كبيرة ديال القزبر مطحون، القزبر يابس، وعندي واحد معلقه صغيرة ديال البزار، ونص معلقه صغيرة ديال الملح، الملح على حسب الذوق. وعندي واحد 4 فصوص ديال الثومه، واحد نص معلقه ديال الخرقوم البلدي داك الكركم، وعندي ورقة سيدنا موسى هي هذه. بسم الله. دابا غادي ندوز ندير هاد البصله نفرشها هنايا في الكوكو، عاد نزيد عليها اللحم والعطريه. هاد اللحم هذا راه كيجي على مزينات وكيجي لذيذ وزوين. دابا غادي ندير عليه هاد ورقة سيدنا موسى، حتى هي راه كتعطي واحد اللذة زوينة. نشد الثومه نقطعها على جوج. عاد ندير الزيت. ودابا غادي ندوز نسد الكوكوط، ولكن غادي نقص البوطه مزيان، نخليها بحال الشمعة ونخليه حتى يطيب على خاطرو. وندوزو دابا نصايبو الخضرة اللي غادي نرافق مع اللحم. كتشوفوا البنات من بعد ما خليت اللحم كيطيب نقصت عليه البوطه على عافية مهيله باش يطيب على خاطرو. ودابا دزت دابا الخضرة، عندي الباربه غادي نشدها نسلقها في الماء، وعندي خيزو غادي حتى هو نشدو ونقطعو طريفات، عندي اللوبيا مقطعه طريفات، عندي الشيفلور. دابا هاد الشيفلور وخيزو واللوبيا غادي نشدهم نبخرهم في الكسكاس، ما غاديش نسلقهم، غادي نسلق غير بطاطا. عندي هذيك بطاطا الصغيرة، وكل شيء هادشي غادي نسلقوه ونشرملو مع شوية ديال زيت العود والكمون والثومه. وعندي الذرة حتى هي غادي نشدها نسلقها مع الماء. عرفتي هاد الذرة راه ديال الفيرما، بقى على مزيناتها. شوفوا كي دايرة على مزيناتها، ما فيها لا سوسة لا والو. هنا تبارك الله في امريكا كلشي كيصدق ليهم. اكثرية الذره. الذرة كتصدق ليهم مزيان، كلشي الخضرة كتصدق ليهم، الخضرة تصدق ليهم، اي حاجة زرعوها كتصدق ليهم. حتى كيكون هنا الثلج، كيكون الشتاء بزاف، كتكون الارض ديالهم شبعانه ما. ونتلاقاو ان شاء الله على ما سلقت هاد الشيء وشرملت خيزو واللوبيا ونتلاقاو بعد قليل. كما كتشوفوا البنات، ها اللحم ها هو طاب، خدا ليا شي ساعتين ديال المكانة، عرفتي طاب ولا بحال الزبدة. كما كتشوفوها هي الخضرة شديتها بخرتها وشرملتها مع شوية الكمون وزيت العود وشوية البزار والملح، الباربه حتى هي هكاك. مازال غادي نزيد عليها واحد شوية ديال المايونيز الباربه، ونتلاقاو ان شاء الله بعد الشكل النهائي. وكما كتشوفوا ها الشكل النهائي ديال اللحم والخضره جا على هذا الشكل هذا، جا غزال تبارك الله ولذيذ. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا في التعاليق، وشكرا على المشاهدة، وخليتكم في امان الله وحفظه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا السلام عليكم.